ايه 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 حبيبي يا حسن حبيبي، هيني كبست على الباص، جبت 4 بيرة وضلت طالع. احمد شاب مسكر قاعد بالبرية لحالي، لا بدي احتر تعزة ولا شيء. هياني تحت الخروبة قاعد تحت السرويط عم بشرب تيبرج وخلص.